ماشي مجرد فوز، كانت لحظة كتفوق على الكرة، على الميدان، على كل الألم اللي عشناه. ملي المنتخب المغربي رفع الكاس حسينا بشي حاجة ما كتوصفش، فرحة صافية خرجت من أعماقنا، دموع، غوات، ضحك، كلشي في لحظة واحدة. علم النفس كيسميوها بنشوة الانتماء، ولكن حنا كنسميوها القلب المغربي. في هذه اللحظة كل مغربي نسى الهم، نسى الخوف، نسى الحدود، بقينا غير حنا، يد وحدة، حلم واحد، وطن واحد. كانت لحظة شفاء جماعي، طاقة خرجت من الملاعب ودخلت لكل دار، لكل حي، لكل قلب مغربي مؤمن بأن المستحيل ليس مغربيا. واللي زوين، الفوز ما كانش ديال 11 لاعب فقط، كان ديال 40 مليون مغربي ومغربية عاشوا الحلم بنفس النبض. رفعنا الكاس ورفعنا راسنا، رجعنا نآمنوا بأن الجهد كيعطي نتيجة، بأن الوحدة كتخلق المعجزة، وبأن المغرب ماشي غير بلد، المغرب روح، عزة وقوة ما كطيحش. ماشي غير المنتخب اللي ربح، كلنا ربحنا.